السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو غادي نشوفوا سرقة على المباشر، لا حول ولا قوة إلا بالله. شوفوا معايا مسكينة هاد السيدة جاية من الخدمة ولا غادا للخدمة ديالها ولا غادا عند ولادها، حتى كيتلقاو ليها باردين الكتاف، كتافو قداش وطامع في مرا مسكينة. والغريب في الامر شوفوا الجنويه اللي جابت عليها قداش في واضح هاد النهار en plein public، يعني عادي بنادم ما خايف من حتى شي حاجة، عنده عادي. جنويه قداش وطامع فيها وحيد ليها ديالها، لا حول ولا قوة الا بالله. الصراحة المغرب هذه في حي السالمية في الدار البيضاء، الصراحة المغرب تكفس، يعني ولينا كنشوفوا السرقة بزاف، القتل. خاصنا نطبقوا القصاص، اللي شفر تقطع ليه يده واللي قتل يموت باش يلا نتهناو مع هاد القوم.